كلش هواي طلبتوا من عندي اسوي لكم كباب لحم بالفرن بدون فحم، يعني كل امهاتنا وخواتنا اللي بالبيت يقدرون يسووها وما يحتاجون لا منقله ولا تعب، وتحضيره كلش سهل وسريع وما يطول عندكم الاستواء مالته بالضبط نص ساعة. وشوفوا لي شكل اللفة شلونها، واتراهن وياكم اذا مو نفس طعم الكباب البرة ما شوي. يلا خلينا نسوي. اول شي جبنا كيلو لحم مثروم وياه 100 غرام خفايف و200 غرام ليه، ثرمت وياه بصلايه وحده ناعمة وحطيت وياه ملح فقط، وافرشه هيك بالتبسي بشكل متساوي واقطعه على شكل كباب مثل هاي الطريقة. وديروا بالكم تسووه خفيف ترى يحترق. ونجيب الطماطه والبصل ونحطها على اطراف التبسي كله، راح تنطي نكهة تخبل من تستوي ومن تنشوي ويا اللحم. وراها نرش لها رشه ملح للطماطه والبصل وندخلها على الفرن. الفرن نشغل بس الجوه ونحط التبسي بالوسط، وتحسبون بالضبط 20 دقيقة وتطفون النار الجوة، وراها 10 دقائق تشغلون النار الفوق، ويطلع عندكم بهذا الشكل مقسب ويخبل. وهاي كانت وصفتي لكم اليوم، كباب مشوي بالفرن. ان شاء الله تعجبكم، ولا تنسون الرزق لا عليه ولا عليكم، الرزق على ربكم، واني احبكم كلش هواية.